باش حتى يطلعوا. نو معليش ما يشوفوكش دونك جو بريفير خليك يطلع الاول خلاص يطلعوا الاخرين كوم اني في انا برك اون بارطاج لو لايف هذا باسكو سي امبورطون اليوم واش راح نحكيو. سفيان بوقرة اكتويلمون يعني لي في سيفويد معليش ما يشوفوكش بيان يعني يطولوا لي في سيفويد بارطاجي. سي لا بروميير غوت كي تران لي زوتر لي في سيفويد كيما في سال دو بان فوالا نطلعوا خافنا. السلام عليكم بونسوار الزول. اليوم حبينا نحكيو على دو سوجي وما نخرجوش منهم. نحكيو على العصيان المدني اي سو كي ابل العصيان المدني ونعلموهم شويه واش معناه العصيان المدني. بون علمنا شويه من قبل في التليفون و سي با لا فهموا مي من بعد دوكا نفهموهم مع المباشر ونفهموا خوتنا واش معناه العصيان المدني. ونروحوا لحاجه اخرى نحكيو في لاكتواليتي نحكيو على الامر بالقبض الدولي هكا كيمونداداري انترناسيونال ضد نزار. نحكيو على التهمه تاعو والاخر. نبداو بالعصيان المدني. بون قبل ما نبداو بالعصيان المدني نرحب بخويا سفيان دائما وابدا دائما معايا ودائما طبعا كي يكون معايا سفيان يعاونني نحكموا السي جمال بي كالعاده. السلام عليكم بونجور بونسوار حيثما كنتم بيان انتوندو يا زول باسكو ما على بالكمش بلي انا وحدي ما نقدرش نحكم جمال بي دائما نجيب سفيان. بون نحكيو على العصيان المدني. واش معناه العصيان المدني؟ كيما قال لك ما تقدرش تعرف العصيان المدني اون فات لا اللي يقرا ويبحث ويحوس يلقى انه العصيان المدني معرف. العصيان المدني وشنو هو؟ سي ان اكت كوليكتيف، هو عمل جماعي ذات طابع سياسي سلمي خاصه ذات مطالب سياسيه. نعطيكم مثال ما نروحوش بعيد نقعدوا دائما في الحركه. في الجزائر العاصمه كيما كاع على بالكم باللي اللي سينيا واحد الحاجه هكا اللي يسموه واحد يسموه بن فليس علي بن فليس طبعا دوكا ولا معارض كبير. قال لك ممنوع التجمع في العاصمه. تشفاو كاع معنا تشفاو كاع معنا. رغم ذلك ناس العاصمه يوم 22 فيفري خرجوا كاملين. واش معناه؟ معناه هما كانوا ضد قرار تاع جمهور ولا هذاك منع التجمهر في العاصمه. معناه هذا يسموه العصيان المدني. نزيدوا حاجه اخرى بالقايد صالح وبن صالح والجماعه وبدوي وكذا حبوا يديروا لنا انتخابات مزوره يوم 4 جويليه وقبلها وقاعدين يطبلوا لنا ويحضروا لها. بصح في النهايه ما قدروش يديروها لانه انتخابات بلا شعب ما تقدرش تكون كاين انتخابات. هذا يسموه عصيان مدني. الان العصيان هو هذا هو لا نديروا فيه هو الحراك ولا نغلط جمال خويا غير قول لي. دونك واش من العصيان اللي حابينه ناس واحد اخرين؟ هذه حاب نفهم يعرفونا العصيان اللي حبوا يهضروا عليه. جمال واش رايك؟ طبعا عندك الحق خويا مراد. يعني الناس تتكلم بمصطلحات اللي ما تعرفش المعنى نتاعها. قال يا عصيان مدني. عصيان مدني واش هو العصيان المدني؟ انا شخصيا رحت لبلاصه ريبوبليك على الحد وطرحت هذا السؤال 20 شخص رجال كنساء وكل يوم نقول لهم رانا نتكلموا على العصيان المدني. هل تقدر تفسر لي هذا ما معنى عصيان مدني؟ ويعني المليح فيهم قال لك سي لا غريف. تسمى عصيان مدني سي لا غريف. نو سي با فير لا غريف باسكو الحراك في حد ذاته. الحراك هذا لو يصير كل جمعه في الجزائر ولا كل حد مثلا هنا في باريس هذا ديجا في حد ذاته راهو عصيان مدني طبقا للمعرفه تاع شكون ابل كونفورميمون على لا ديفينيسيون تاع كلمه désobéissance civile. C'est quoi la désobéissance civile qui remonte à l'Ourt romanie qui était ça s'appelait le droit de résistance. On بعد هذا العصيان المدني عرفناه بارابور à deux événements importants مع غاندي مهاتما غاندي ومع مارتن لوثر كينغ. وعندما تقول عصيان مدني هو انك تعصي قانون او سياسه تاع حكومه ولا تناقضها وتقول يعني تقول فوالا لازم نبدلوا وهذا الشيء يصرى الشعب اللي يقولوا يعني بصوت واحد. وهذا الشيء لو يصرى كل جمعه في الجزائر مثلا. خاطرش اليوم كاين ناس يغلطوكم بزاف ويغلطوا يحبوا يغلطونا والحمد لله اللي نعرفوا شويه نقراو. ناس يغلطوا فينا ونتكلموا قال لك لازم ليسكالاد ياك تصعيد
الناس يتكلم هذا اخ مراد، الناس يتكلم عن التصعيد الاسكالاد، قال لك نجوزوا من الحراك الى العصيان المدني، ولكن العصيان المدني رانا فيه، والا وهو هذا الحراك اللي رانا نديروا فيه، هذا عصيان مدني بار ديفينيسيون. دونك انا الناس هذوما لم يهضروا كيما زيطوط والرباعه وكذا، يقول لك دوك لازم نجوزوا العصيان المدني. نو نو نو، الشيء راهم يقولوا فيه ولا الشيء اللي راهم يقولوا لنا فيه هذا ماشي عصيان مدني، هذا عصيان اجرامي. سي اون ديزوبيسونس كريمينال، سيتادير باش تروح تمنع الناس، تمنع الناس باش تسمى ليكونومي، باش تسمى تقيس ليكونومي ولا تقيس يعني سكون ابل لا ليبرتي دو سيركيلاسيون تاع العباد. خاطر كاين اللي يقول لك انا مانيش داكور، كاين اللي يقول لك وهذا من حق الناس، واحد يقول لك انا شي با داكور، مانيش راضي بهذا الشيء. خاطرش ما تنساوش كاين فرق ما بين عصيان مدني وعصيان اجرامي، باسكو عندما تروح تغلق انابيب الغاز والبترول هذا يعتبر بارابور للقانون، بالنسبه للقانون يعتبر ديلي، جريمه، والدوله عندها الحق تنترفوني وتديك للحبس قانونيا. هذه هي. دونك ما تنساوش يا ناس، ردوا بالكم يغلطوكم بهذه الكلمات تاع التصعيد ونجوزو. انا نسمعوا كما زيطوط ولا يقول لكم، ولا يقول مثلا نقول زيطوط، وكاين بزاف منهم، ما كاين بزاف منهم اللي راهم تسمى يحرضوا في الشعب باش يجوز الى مرحله اللي راح تنحي له السلاح تاعو اللي راهو عنده اليوم الشعب، الا وهي السلميه نتاعو. هذه السلميه اللي خلات النظام الحالي خلاته ما يقدرش يعني يتدخل بعنف على الشعب. على هذا اللي راهو راضي، فرغما عنه طبعا راضي بهذا الحراك كل الجمعه، لان الحراك اللي راهو يصرى كل الجمعه قانوني، لو دروا دو مانيفيستي، اوني دون لو كادر دو دروا دو مانيفيستي، في حق يعني تظاهر. هذا هو. دونك اليوم بالنسبه للوبينيون انترناسيونال النظام الحالي ما يقدرش يتدخل، باش يتدخل ويخلق سكون ابل ليطا دورجونس ولا ليطا دورجونس ولا ليطا ديسياج، لازم له سبب قانوني، الا وهو تدخل في اطار العنف. مثلا الشعب يدخل في اطار العنف، ويدخل في هذا اللي هم يقولوا عليه بين قوسين شي ناس، شي معارضين تاع الخفاء هادو اللي ما عندهم ينو غيان ا بيردر، باسكو راهم في ليترونجي مستاليين ينو غيان ا بيردر، يقول لك لا لازم وكاين سمعنا شي ناس قال لك لازم نجوزوا حتى العصيان بالحرب وبالسلاح، تصعيد يعني تصعيد. نو مي هنا ندخلوا في اطار الجريمه. وهنا الدوله مهما كانت مهما كانت الدوله تسمى نعطيو لها الحق باش تتدخل وتدي ناس السجن وتقمع الشعب، لان تقول لك لانهم دخلوا في اطار جرائم. دونك ردوا بالكم، هاد الناس اللي راهم يقولوا لكم تصعيد والتصعيد وما تصعيد، هادو حبوا يديوكم الى يعني يفال فوز امني ان بوان، وباش تضيعوا هذيك السلميه اللي راهي حاميه الشعب في اطار القانون وبالنسبه للعالم باسره والوبينيون انترناسيونال والراي العالمي. هذا اللي نقولها لكم. كاين فرق ما بين العصيان المدني والعصيان الاجرامي. كاين حاجه جمال ندير اون ريمارك، انه باغ اكزومبل كي يذكر جمال خويا يذكر زيطوط، سي با اوتون سا بيرسون، نحكيو على طبعا ماشي الشخص، احنا ما عندناش مشكل مع الاشخاص، عندنا مشكل مع الفكره. نتكلموا على الفكره. الان نكملوا على الفكره. انا اعتقد انه مثلا زيطوط باغ اكزومبل جمال ما نخون حتى واحد، ما نقولش باللي الاخر، ناخذ توجور البوان بوزيتيف. نقول هو شاف بوتيتر il veut، هو راه حاب يبلوكي ان سيكتور معين باش يضغط على العصابه. هو صح تقدر تكون حل، بصح كيفاش نبلوكيو سيكتور معين او اي قطاع؟ ماش نبلوكينا قطاع الصحه باش ناخذ بكنا قطاع الصحه يرحم والديكم خاوتي، كي نغلقوا نحبسوا لا سونتي حنايا، واش راح تفيد العصابه؟ يعني بن صالح يداوي في مصطفى باشا، يبريبارني يداوي في زميرلي، يا اخي ما يجيش في الطياره، يجي في السوخوي، يجي لهنا الفال دو غراس، يا خو ما كاع يداويو هنا. يعني دوك انا وليدي صغير كي ما يروحش يقرا نبلوكي التعليم، وليدي صغير كي ما يروحش يقرا، وليدي واش دخلوا في العصابه؟ نعاونهم باش على وليدي، هلكوا حياه بابا وحياتي وحنزيد نعاونهم على حياه وليدي، وكي ما يقراش وليدي علاه. بار كونتر باش انا نقول لك نبلوكي قطاع معين، هو سي تري سامبل. كاين حاجه يسموها النقابه، كاين اليات النقابات. الحراك هذا انا كي قلت ناضو قال كيفاش داير راك بدلت الفيستا وما هي اون فات لا ما بدلتش الفيستا. انا قلت لهم وراي احزابكم يا حراك، الاحزاب تاعكم وراي افكاركم،
واش راح نديروا؟ ها خلينا هادو راحوا، هادو باش تواجههم نتايا. هادو شوف لا باساسيون كونسين كيفاش تعطيني سلطه وتربح، ما تحوش عليه. هذا من بعد القضاء تتعامل معاه، كو سوا بن صالح، كو سوا القايد صالح، كو سوا بدوي اللي جات القضاء يتعامل معاه. بعد موش حكايتنا، حكايه القضاء اون سون فو. حنا دوك المهم تاعنا هو تبني البلاد، داكور. هذا مش حكايتي، حكايتي انا درك عطوني لي زيدي كيفاش نخرجوا. وراهي نقاباتكم، لو كان عندنا نقابه قويه، لو كان استرجعنا لوجيتيه، هيا قلت حراك والشعب استرجعوا لوجيتيه. لا فلان علاه مخلينه يتحرك، ماشي بلا فلان اللي راهو شايد لابيان ويديروا لنا القوانين علاه مخلينه يتحرك. لا رندي علاه مخلينه، لا كاع الاحزاب علاه مخلينها. يا احزاب كاع دارت في مخابر ديارات، يا كاع على بالنا وعلى بالكم، وي ونو. وانتم احزابكم وراهي. وقلت لهم احزاب، كي قلت لهم يا حراك وراي احزابكم، قال لك كنت حاب تشاركوا في الانتخابات. يا حمار، الانتخابات هذاك واش بلا انتخابات ما كاش كيفاه دير. بصح الانتخابات ماشي مع هذا، بصح كاينه حاجه يا امباكت سوسيال اللي ندار بيناتنا حنا كشعب كمواطنين، واش رانا حابين البلاد. ومن بعد كل واحد عنده رؤيه سياسيه، وحسبت لك نقعد انا معاك في باديسيه نوفمبريه وزيتونيه وما على باليش واحد شايد لي وسط الزيتون وواحد غا شاف. جو سي با مونفونا ما نحوش نفهم، ما نحوش. جمال سيدي مو كي نون با دو سونس، دونك ما كان اللي تتبع فيه، ما كان اللي تحوس عليه. كلمة شعبوية. الفو اتر براغماتيك يا جماعه. هذه مصير الدوله، دوك المصير الدوله اما تقروه نتوما، اذا ما تقروه نتوما حسب الماده 7 و8 مصدر الشرعيه. كيف هي الرب العالي كي نقول لك دير حزب تقول لي ما يعطونيش اعتماد. شكون قال لك اعتماد؟ الشعب هو اللي يعتمدك، هاو شرعيه من الشعب. اذا انت ما تامنش بها شكون يامن؟ كيفاش تقول لي تطبيق 7/8 انت تطبقها؟ وي ولا ها؟ وزيد الحزب، وشنو هو حزب؟ ما تعرف حزب ماشي ورقه اكا يعطيها لك بدوي المزور، يعطي سي دي جون، هي مجموعه ناس رجال ونساء من المفروض عندهم برنامج يا خويا يقدموه للشعب ويخلوه. سي سا لو ديبا. الجمعه نخرجوا، الجمعه نخرجوا السبت الحد الاثنين ثلاثه الاربعاء الخميس ونسورغانيز نضموا رواحنا. واش بيكم واحد قالوا العصيان، واحد قالوا كذا، تبعتونا عبك. عطيني فيدورو تاعك، هيا انا نروحوا نعصيو هذا العصيان نتبعوه، نولوا نغلقوا ريصالنا ونقولوا تبعوك صح. معليش وكيف نديروا؟ واش نديروا؟ كيف حاطيني هيا ان بلان داكسيون، خارطه الطريق. لا خارطه الطريق. الهضره سهله، العمل. قالت لك كيما وحده قالت لي كاسكو فو بروبوزي دو ميو؟ جو بروبوز ريان، اون سورغانيز افون. باوي اون سورغانيز ومن بعد نحكيو. بعد قال لك نشلو هذا القطاع طبعا فازي، لا عرفوا باللي يدير بريسيون. داكور، زيد نعطيك حاجه، نشلو قطاع الطاقه. اسكي ان سبيسياليست يحكي لنا وشنو هو الامباكت تاعو على الجزائر اوطون كيكونوميست. الامباكت تاع الجزائر مع 60 مليار اللي طبح لنا سي يحيى الكلب اللي راه في الحراج. في بوهدمه يخطب عندنا 60 مليار. ديروا حسابكم، طبعا عندنا 60 مليار سي سامبل. وشنو هو الامباكت؟ سامح دوك نجيك باسكو على بالي انت خير مني في الدومين بترولي سورتو انرجي. دونك عندنا حنايا عندنا 60 مليار نديروا حساب. كش واحد دار حساب هذه والعصيان المدني وشنو الامباكت تاعهم؟ باسكو حابين حنا là on a un petit souci de connexion, désolé. Donc il y a un contrat de fourniture. Je passe par des traders à la place, les bourses un peu partout. Alors moi j'ai besoin d'une livraison. La livraison. Domaine du gaz ou le pétrole, la livraison. C'est pas cool un bateau. C'est Galana, j'ai besoin, par exemple, Paris ou j'ai besoin de temps de gaz. Les traders ils vont voir quel est le moins cher. Chauffe-eau. C'est des entreprises qui proposent. C'est des contrats sur 3 mois, sur 4 mois. Donc c'est des contrats courts. Mais quand des contrats à 10 سنين, ça n'existe pas ça. Donc c'est des contrats courts, c'est des contrats sur 3 mois, 4 mois. Ouais, les contrats. Après bon, je reste, je parle sous le s'il y a des spécialistes qui connaissent mieux que moi le truc, là il s'aide. Je كما قال لي واحد ينوروني. Donc بكل بساطه سفيان على كل حال. Donc le contrat هذا le jour où il n'est pas satisfait زعما انت ما تبيعش ما نوفيش بالوعد تاعك.
يديك تريبيونال دو كوميرس صحيت انترناسيونال ونخلص ماشي غير تخلص ديجا تو فام بيردر تروح لك لا كريديبيليتي تاعك لي كونطرا تاعك يدوهم واحد اخرين يدوهم قطر غاز ولا الروس وصلت لنا هنا في الجزائر ولا ما صرات سفيان؟ صارت 2013 كي يو لي زاتونتا تاع تورين في الجزائر 2012 fin 2012 صراو لي زاتونتا fin 2012 et bon تما صرات وين الجزائر على بيردو à peu près 25% de ses clients parce que حبست جات لافير تاع تورين وين لي كونطرا راحوا لقطر ديريكت هذه انا على بالي بها تما لي كونطرا كاع اللي كانوا تاع الجزائر راحوا لقطر. انا على بالي ان سيت مومون كان عندنا 13% المارشي الغازي تاع لوروب كان يعني نقول لك 25% من لي كونطرا تاع الجزائر ça représente peut-être 13% du marché européen mais c'est donc 25% 13% صارت ديجا هذه في الباسي يعني لو كان الجزائر يعني autant que fournisseur de gaz ne peut pas satisfaire le contrat bah tribunal de commerce وتخلص لافون سور روطار ولا كريديبيليتي و bah oui après tu seras pas fiable انا يقول نشري عليك الغاز بتاعنا كاس كيما مغارونتير كو انت على 3 شهور تعطيني الغاز تاعي وانا على بالك انت واش يصرى لك تما تحبسوا ديروا غريف ولا مش عارف انتم شويه متيقرين سي سا انا اوتون كو كليون جو فو دي غارونتي سكي نورمال ولا ما نشريش عليك باغ واحد اخر اللي يعطيني بلوس دو غارونتي اكزومبل زعما نقولوا انا لو بور دالجي حنا نقولوا البور دالجي عمال تاع البور دالجي ما مشاوش معنا في ديزوبيسون سيفيل يخدموا في البور هايا قالك ما خدموش نروحوا حنا نغلقوا لهم الباب نقعدوا لهم عند الباب باسكو سي الماكسيموم كون بو فير اوتون كو مون ها هنا كي تدخل الشرطه هل عندها الحق تفريق الجماعه ولا ما عندهاش؟ كومون tu poses la question السؤال تاعك تسمى انت عندك البور تبيعو ماشي بور نو انا راني في البور خدامين تاع البور راني يمشيو كاين البور خدامين تاع البور نو با ريبوندو على لابيل تاع ديزوبيسونس ما لباوش النداء تاع من حقه بيان سور من حقه انا اللي تكلمت انا وتروح تغلق لي الباب صح نجي انا ما نخدمش في البور تجي تغلق لي الباب انا نقعد عند الباب عيط لا بوليس صح يعني في بلاد القانون في بلاد القانون تعيط لا بوليس كاين حاجه تصابل اتنت على ليبرتي سيركيلاسيون كاين حاجه قلتها لي ونعاودها واش قلت لي هذيك النهار قلت لي ما نقدروش نبنيو بلاد قانون بطرق غير قانونيه هكاك لو كان هكاك لو كان الامريكان نجحت في دير الديمقراطيه بالدبابه في وسمو في العراق لو كان قدروا في 62 وكان الجزائر دوله ديمقراطيه لو كان جا الاخر كيما هبط الاخر داش الحكم بطريقه غير قانونيه لو كان بومدين كيف كان الجزائر دوله ديمقراطيه لو كان دا بومدين دا الحكم كوديطا وخدم بلا دستور ما تقدرش دير حاجه غير قانونيه علاه قلت لكم سي لي سانديكا ميم لو ريجيم ما عندهم ما يقول ما عندك لا شرطه لا ندب سي لي سانديكا يا جماعه الحراك وراهم لي سانديكا تاوعوا يا ناس اخ مراد نوليو الى مساله ومشكله التمثيليه ماشي هي خلاص شوف التمثيليه لو سانديكا سي كوا سي دي ريبريزونطون دي زوفريي اون فيت شوف كاينه حاجه حنا كي مشينا في لو سيستيم تاع نحوسوا نو ريبريزونطاسيون دو بوبل مشينا نحوسوا نو ريبريزونطاسيون على التقسيم الاداري مون اون فيت سي فو مشينا بهذاك انا واحد كنت غلط في التفكير نحوس كيفاش تلقى اون فيت سي فو المجتمع المدني من 62 جزائريا نحكي من 62 اليومنا هذا ما لعبش دوره ما خلاوهش يلعب دوره والمجتمع المدني تاعنا جامي لا ايتي سيركتوري واش معناه لا توندونس بوليتيك تدخل كاين احزاب اللي خرجت لنا في التعدديه اللي كانوا ملاح في التسعينات كاع كملوا معاهم جماعه الدي ار اس باش نفهموهم هذه الشرطه السياسيه واش دارت في الجزائر اكبر جريمه اللي دارتها الشرطه السياسيه في الجزائر كملت لنا معاهم وخرجت لنا واحد الاحزاب تاع كيما افلان بيس طاك ودارت شويه افلان هكا وخدمت بهم وكل واحد تعطيه تشيبا وكملت بهم يا با اون فيري ستركتور حتى الشعب ما يامنش بهذا الاحزاب لي بارتي كورتيزون اكزاكتومون دونك هي في حقيقه الامر دركا اللي عنده برنامج سياسي يا خويا يقنع الناس يديروا حزب يعني يتجمعوا بيناتهم وعندهم هذاك يديروا ممثل تاعهم ويمثل اون توندونس بوليتيك دو توت فاسون ريان نو سو فور صافي سي نورمال مي هذه هي لا سوليسيون ماشي نروح نغلق هكاك معليش فيها والو ما نعاودوا عليهم خاوتنا راه مخاوتنا ويغلطوا كيما حنا نغلطوا رانا كاع بشر حتى هما يعلمونا انا تعلمت صوالح انا ما حتى هما علموني والله سبحان الله نتعلموا من بعضنا
راك فاهم معناه واش معناه سي سا اون فيت لي سانديكا نتوما يرحم باباكم حنا داروا فينا حاله في العمال باه ماشي بالسانديكا تاع ماشي بسيتي سعيد ماشي نسموها لا تري بارتي الدايو تاعهم سيدي سعد انا كانوا شادينه صحيت ماشي ماشي ولا باسكو هذا والله سانديكا يا عمال شحال كاين في السانديكا تاعهم تاع النظام وشحال كاين اللي ماشي تاع النظام اللي ماشي تاع النظام ويحبوا الحراك علاش يزون با روبري سانديكا وعلاش ما عندكمش دي تكست دو لوا ما عندكمش فو بازي سور القانون الاساسي تاع السانديكا تاع الاخر كيفاش اكزاكتومون نعيطوا لجمعيه عامه غير عاديه نبدلوا جدهم نبلوكيها له ما يقدرش يخدم نبلوكيها على الاقل نبلوكيها النظام ما يقدرش يستعملها فاصون اللي الفوق هذوك بلا اللي لتحت ما يصيروا هذا والو ما يقدروا يديروا والو. شوف تطبيق المادة 7 ما يقدرش يكون لو ما يكونش تطبيق المادة 8 ماشي على 7 و8 قبل ما نطبقوه نطبقوه على التمثيلية قبل ما نطبقوه 7 قبل ما تحوس 7 و8 لازم تامن بروحك يا مواطن جزائري انك انت هو مصدر الشرعية. مادام انت هو مصدر الشرعيه ما تسناش يعطوك اغريمون تسمى انت كي تقول لي ما يعطينيش اغريمون معناها راك انت تسمى هو تعترف باللي هو عنده سلطه عليك. شكون هو غير شرعي؟ كيف تعطيه شرعيه؟ ما تسحقش لاغريمون تاعو انت برنامجك وراه ومشي مع الشعب. هذه ما فهمتش. نقول لك انا علاش انا حبه من حبه وكره من كره هو ان الاغلبيه من الشعب الجزائري ما عندوش توعيه سياسيه. On n'a pas tous d'ailleurs, on n'a pas de maturité politique. Depuis 1962 من 62 والنظام اللي الحالي اللي مازال الان مستمر خدم في هذا الاطار باش الشعب ما يكونش واعي سياسيا. واليوم على هذا اليوم شاك فوا يبان واحد يعني اسم الشغل يخرج من ضمن الشعب يحبوه ولا نكرهوه ما تسمى الاغلبيه تقول على اسم غدوه من ذاك يجوا ناس بلطجيه وعاملين هذا النظام يبداو يتهموا فيه يبداو يسبوا فيه يخرجوا له يديروا له تيكي يوليو من بعد الشعب اللي وحده وحده ولا يقولوا ديكاج ولا ديكاج شحال من واحد شفنا. ما كاش حنا درك هنا في هذا كش ما قلنا اسكو انا دي كيك شوز كونتر مانيش عارف واش نو تاع لو كان جبت لك انا لي كومونتير تاع يا خوانا يا كذا واش مفهوم وي نعطيك لا بيان سور كو جو مون فو شكرا واتاي على بالك شوف نحكي لك يعني لو بروفيل البروبليم سي سا مارش جمال وسفيان نعطيكم حاجه انا جو مو ريفير دائما ليها ونرجع لها. نرجع الرسول صلى الله عليه وسلم راح للطائف راح يستنجد بالطائف على بالك كيف كملها بلي بلوك يتيروا عليه بالحجر هذا بعته الله رسول صلى الله عليه وسلم. عباك جاه واحد واش قال له؟ قالوا لو كنت تدعي كما انت تدعي فانت خير مني ولن اتكلم معك معناه انت الفوق وانا ما نهضرش معك سما انت كيما تقول بعتك ربي انت خير مني وما نهضرش معك. واذا انت لست كما تدعي فانا ختم كذاب انا خير منك ولن اتكلم معك. هذا رسول بعثه ربي صلى الله عليه وسلم تيراو عليه بالحجر خو. بون مو جو ماتون با بلوس كو سا نو وي بيان سور دونك يكون انا نقول لك هكذا باش نعطيك باش نفكرك باللي يعني مازال ما لحقناش وين تهضر والناس تسمعك. معليش شوف اسمح لي يجي نهار وين يسمعك عباك يسمعك اللي يخمم ما يسمعكش الاخر ما يهمكش باسكو من بعد الاخر يتبع برك. انا اللي يهمني اللي يخمم باسكو اللي يسمعني اللي يخمم يفهم واش راني نقول وبالك يفاجير راك فاهم ويفاجير وكونت يفاجير تم نبداو الخدمه كاع ونسقوا مع بعضنا كاع. في الثوره حبيبي كانوا 6 نوبلي جامي صح على بالك 6 كانوا يقولوا لهم انتم تخرجوا فرنسا. انا دونك دوباب ولا كذا ما يهمنيش كاع يتيك ما يهمني ما على بالي به ما نسمع به راك فاهم جو في سكو جي ادير ويهمني انايا الانسان الواعي واللي يحب حل اللي يحب صح الخلاص لبلادو واللي يحب بلادو بصدق. انا هاو اللي يهمني انا ما شديت ما نشد ما نبيع ما نشري خاصه في الارض والعرض. حنا نحب بابك واش خصنا حنا دوك باش نهضروا واش خليه ولدي نو باش سي تري امبورطون. اي انا كي نقول لك ما رانا سياسيين نصوم دي زالجيريان كونفو اللي كلاهم قلبهم على الجزائر. انا كي نقول اسمح لي كي نقول انا كاينه حاجه نفهم هو اللي ما فهمهاش كي وليدك ما يقراش انا وليدي يقرا بصح كي نقول لك وليدك يا ما يقراش ماشي مليح ليه وليك
باسكو نتايا جزائري كيما انا، وانا نحب الجزائر ونحب ولاد الجزائر. اي لما لو كان شفتها مليحه ما نهضرش، ولا نقول لك وي عندك الحق، عندهم الحق الجماعه كاع عندهم الحق، وفازي هايله. هذا التصعيد هذا راهم يتكلموا عليه، هذا زعما التصعيد هذا شوف سهله سهله. سوا ديزون لي زوبوزون كلونديستان كي نون ريان ا بيرد، ما عندهم حتى حاجه يخسروها، عايشين في بلاد الغير ويضلوا يحرضوا الجزائر. الجزائر ما نقولش تحريض، ما نقولش تحريض، نقول بالك يطرحوا افكار لا ماشي افكار، اسمح لي يا جمال ما تدخل في الشيء اللي سمعته انا بالنسبه لي رايي. معليش الشيء اللي سمعته ماشي تاع افكار تقول لي افكار داكور شي داكور نسمع لك، ولو ما الافكار تاعك ما تنطبقش مع ديالي ولا ما نكونش يعني معك نحترمها لانها افكار، ولكن عندما كلام يكون مجرد تحريض، نوضوا وقتلوا وعفسوا، قتلوا الشرطه، كسروا الانابيب، غلقوا الانابيب، واش صاسي تحريض هذا خويا، ماشي افكار، هذه ماشي افكار. هذه واش راني نقول لك اليوم البروبليم سيك رانا في سيك الشعب il est fragilisé au niveau politique, il n'est pas assez mûr. C'est-à-dire اللي يجي يقدر يغلطوا، اللي يجي يقدر يغلطوا، هذه هي. باسكو انا قلت لك فوالا مو جو هاكو على بالكم ما هو رايي بالنسبه للنظام الحالي والقديم. على كل حال القديم ماشي قديم، سي توجور لو ميم بار بيرسون بارولي. دونك راي تو المون سي كالي ما بوزيسيون، ولكن يا دي شوز انا واحد ما يجوزهاش عليا باش يقول لي روح باش تعاودوا تنحيوا لنا هذه السلميه. باسكو هذا التصعيد، هذه الاسكالاد راهم يقولوا عليها شي ناس، اتونسيون هذه باش يعني ينحيوا لكم، كي نعاودها ونقولها ينحيوا لكم هذيك السلميه تاعكم، لانه من بعد الدوله والبوفوار وكاع تصارع كومباني يكون معاهم الحق القانوني بالنسبه للراي العالمي باش يصدموا على الشعب ويخلقوا ايطاد السياج طبقا للقانون وحفظا على امان الوطن والبلاد. وهذا الشيء على بالكم كيفاش يعرفوا يلعبوا به. دونك اتونسيون، اقعدوا في السلميه، اقعدوا في الحراك وخرجوا ممثلين. من الجزائر مسؤوليه الجميع، مسؤوليه تاعك وتاعي، وماهيش مسؤوليه الجيش ولا مسؤوليه الشرطه والدرك وحدهم، مسؤوليتنا الجميع، الجزائر تاعنا كاع والسلام. هذا واش حاب نقول لكم. نمشيو الان السوجي تاع نزار، واش رايكم؟ امر بالقبض الدولي. انا نورمالمون الجماعه تفرح، نورمالمون نفرحوا ولا ما نفرحوش جمال؟ واش تفرح جنرال كيما سموهم جنرالات الدم. منين خرجوا؟ حفره وهربوا منها. بون كاين حاجه لازم لا بصح قول لي منين خرج من الجزائر؟ لا خرج من المطار. كيما كان هادو ما نقول لك بالك خرجوه. كاين حاجه نقدروا نقولوا، دونك نحكي على خويا، نعطيك مثال. كاين حاجات نقدروا نديروهم، كاين حاجات ما نقدروش نديروهم. اذا ما نقدروش ندخلوا الزار الجنس السجن، على الاقل خرجناه من البلاد. على كل حال باسكو يكون دي زيستوار. هو ثاني خرجته من البلاد، يعرف حكايات باسكو هو يعرف حكايات باسكو هو يعرف حكايات. خرجوه ولا هربوه؟ ايه كيما حبيت، ماشي كيف. لو كان قادر يريح، لو كان ريح. دونك مادام هربوه ولا خرج هو ولا هربوه هو المفيد انه خرج. بصح سي كوا البلوز انتريغون؟ قال لك حبوه دوك خرج دوكا نجيبوه. دركا امر دولي، امر قبض، امر بالقاء القبض. وحقا واش الماده 87 اسفين، الماده 77 سي كوا اون فيت. ايكوت مو جي ريغاردي، رحت قريت شويه على تو سامبلومون. قلت انا ماده 77 و 78 l'article 77 et 78 واش يقول؟ سي كوا؟ دونك l'article 77 du code pénal، نهضروا بالروميه باسكو لقيتو بالروميه، دونك اللي ما يفهمش الله. Donc stipule que l'attentat dont le but a été de détruire ou de changer le régime, soit d'inciter les citoyens ou habitants à s'armer contre l'autorité de l'État ou s'armer les uns contre les autres, soit à porter atteinte à l'intégrité du territoire national et puni de la peine de mort. هذا 77 معناها مهدد بالإعدام. و 78 يجيك شغل يكمل. شحال يحبوا هذه 77 87 سي يكومبليت. Donc واش يقول لك؟ quand l'article 78 qui fait référence à celui qui le précède, il stipule que le complot ayant pour but des crimes mentionnés à l'article 77, s'il a été suivi d'un acte commis ou commencé pour en préparer l'exécution, est puni de la réclusion à temps de 10 à 20 ans. Donc,
اما كنت تبع الارتيكل هذا كاين بزاف لي سي با تري كومبليكي بزاف شنتروم والله كاين بزاف لي شنتروم. والله دونك لو بروبليم كي سبوز باسكو حنا شفنا راح تعاودتوا لي ميم شفت لي ستاتيو تاع الانتربول واش يقولوا يا ان سول باراغراف كي سيت سي l'article 3 plutôt qui parle qui يقول لك toute activité ou intervention dans des questions ou affaires présentant un caractère politique, militaire, religieux ou racial est rigoureusement interdite à l'organisation. Ça veut dire او ميليتير داخله فيها. donc ça veut dire que l'organisation, Interpol, elle touche ce qui est criminel. Elle n'intervient pas dans le cadre. Elle n'intervient pas. Tu m'entends واحد هرب parce que عسكري متفاهمش معاه ولا elle n'intervient pas. Elle n'intervient pas. يعني Interpol normalement elle prend pas acte. بصح شكون اللي خرجت الامر؟ شكون اللي خرجت الامر هي المحكمة العسكرية. عسكرية وعلى حسب كيما دير ني لي نون وعلى حسب ما على حسب ما على بالي. تسمى الحكايه ني نون افني. تسمى الحكايه ما كان والو. تسمى اذا على حسب بعض المعلومات اللي عندي يقول لك باللي عندما يصدر حكم من محكمة عسكرية في اوروبا مثلا يقول لك باللي لم يؤخذ بعين الاعتبار بهذه لن يؤخذ لن يؤخذ بعين الاعتبار c'est-à-dire on tient pas compte de cette demande d'extradition ولا حاجه. l'article 3 ماشي عموش بالكم بالك l'article 3 les statuts de l'Interpol. Donc ce qui fait que ils s'en occupent pas. Donc يحب يقول هذا الشيء اللي بعثته لا جوستيس العداله العسكريه بعثته تسمى ce qu'on appelle comment ça s'appelle comment déjà un jugement d'extradition ou la demande d'extradition. Donc il est nullement venu, d'autant plus ça blanchit Khaled Nassar en Espagne, ça le blanchit, ça le blanchit, c'est-à-dire que pour avoir ce qu'on appelle le statut de réfugié. Et s'il a un statut de réfugié, au niveau de la Suisse, l'affaire à la Suisse pour crime contre l'humanité, ça veut dire en fait هذا سمعنا القرار هذا حاب تفهمني جمال وتفهم الاخوه هنايا باللي القرار هذا راه يحمي نزار بلوس يلانج بلوس نزار كونتر شوز معناها راهم يحميو فيه باش هكذا عندما quand il aura son statut de réfugié parce qu'il est menacé par une cour militaire, d'accord, donc s'il aura un statut de réfugié, automatiquement la justice suisse il devient ce qu'on appelle un intouchable dans sa position de réfugié. Donc voilà, donc انا pour moi هذا اصدار هذا الطلب ولا هذا لا demande d'extradition c'est une demande, enfin ça le protège beaucoup plus qu'autre chose. تحمي اكثر من اللي تما داروا لنا حكايه شاكيب خالد شاكيب خالد مع البروكيور الزغماطي مع اللي راهو الان وزير اللي راهو اليوم راهو وزير داروا سيتادير زغ كيفاش ان بروكيور ما يعرفش لي بروسيدور لا ميموار لازم تفكروا شويه كيفاش واحد يرحم بابا كان بروكيور ما يعرفش كيل سون لي بروسيدور بور faire une demande d'extradition. C'est pas normal دير فيها فيز دو فور pour annuler la procédure. وشاكيب خلي 3 سنين من بعد عاود ولا سور ان طابي روج ابري سات فيلم سينيا راح الملكه 3 سنين من بعد عاود ولا يضرب الزاويات وقريب ولا انا باقي كان كانديدا ميم لا تي ميم بريسونتي كون كانديدا على لا بريزيدونسيال وفوار ميم بروميير مينيستر ياك هذاك الوقت. Donc voilà, donc il ne serait pas étonnant que Khaled Nassar sera de retour dans 3 ans avec un tapis rouge وراح يضرب الزاويات وزغماطي واللي بالك ماشي من التم يولي ثاني بريزيدون. تصبيو كي نزار بعد 3 سنين عاد يرجعوا يدوا للزاويه كيما داو لنا شاكيب خالد يضرب الزاويات ويصفقوا له ويبندروا له ويصفقوا له كيما عام والاخر قال لك حنا نحبوا الحلول فقط ان شاء الله يا خويا الحل راه بين يدينا حنا كلنا كجزائر كلنا كيقول كلنا انا ما نقدرش نلغيك انت وما نقدرش نلغي روحي وما نقدرش نلغي زيطوط وما نقدرش نلغي واحد اخر يعني ما باش نتفاهموا ماشي كي نحكي على زيطوط معناها انا نكرهه ولا حاب عندي عداوه معه الافكار بالك ما نتفاهموش بصح كيما باسكو خرج لي واحد تاع رشاد قال لي رشاد ضركم انا نحكي على العصيان المدنيه ودي فو با فير ما نروحوش لافونتور ويقول لي رشاد ضركم حسبتوني نفيزي طوط انا ما ندخل لا رشاد ولا سامع بها ولا عارفها كاع انا شفت ان ديبا في الفيسبوك في ما سامع بصح سان كورون بوليتيك اللي ما نلغيش وما نلغي حتى كورون بوليتيك فوالا اون كوني كالكوزان ما نعرف ناس انا تنعرف ناس فيه وسيدي قريب بون زامي كاع والله غير سيدي قريب بون زامي الناس ما تعرفش العلاقه مع بنادم يهضر هضره
معناه كاين عداء، تما كاين عداء ولا ما كاينش عداء، كاينه فكره. حنا نقولوا لهم مشيت في قطاع حب تحبس قطاع، حبس القطاع بطريقه قانونيه، والهدف هو نحيو العصابه بدون اراقه، ماشي قطر الدم ما طيحش، الدمعه ما طيحش. نحاوزوهم بالشيرورجي، تحاوزهم بالقانون، ما تعطيهم حتى فرصه. خاطر جاتك باش تعمل ترقد اليوم وغدوه يروحوا يجي يقول لك بقى ما كانش منها بالنضال بصح لازم نتفاهموا بيناتنا. راني قلت لكم سانديكا حبت تبلوكي قطاع السانديكا باسكو لورغانيزاسيون فوالا لا سي سا هذه هي لا ريبريزونتاتيفيتي. وما تنساش بيان سور ماشي غير ديكاج وهضروا بداو تنحاو كاع وحنايا وانت خاين ساهل تسمي الشعبويه. ما مانيش نحكي معك في الشعبويه. انا حابك تكون براغماتي وحاجه. شوف براغماتي واش يصلح لك انت، براغماتي اون بليس عملي. ما تقولش غير تحكي، ماشي غير هضره. تكل على الله، تكل على الله. أنا قلت لك ما تعطي لحتى واحد فرصة، غير باسكو أنت يا شوف يا مواطن جزائري، أنت فاش غلبتهم على بالك فاش اسمح لي نقول له باللي أقوى سلاح عندك فاش غلبتهم، على بالك فاش غلبتهم يا بابا كيما قالوا قتلوا غير بالبارد، قتلوا بالسكات بالسلمية. تروح لك السلمية بروحنا كاع بالك تروح السلمية والله يا خاوتي غير تروح لنا كاع السلمية. هذاك هو البوكلي اللي راه مغطي سي لونتي فيروس اللي راه حامي الشعب الجزائري. يا خاوتي قعدوا في السلمية. ما هاني il faut s'organiser بيان سور كاين حاجه اورغانيزي، كاين حاجه ثانيه كاين حاجه ثانيه على النزار ما هضرناش فيها. نعم هو النزار سي يا موان دو ليكسترادي. ما شو با جوريست ولا انا واش قريت يا لي كونفونسيون انتر بي. تما الا الجزائر عندها اون كونفونسيون مع الاسبان où ils ont parlé de l'extradition des criminels et des recherchés ou مانيش عارف واش يركبوا في الطياره الاولى باسكو سي كونفونسيون qui est signée entre deux pays qui n'a rien à voir avec Interpol sous l'égide des Nations Unies. Si l'Espagne fait partie de l'Europe seulement. ما مش دايرين حساب الحاجه اللي مفكرهم فيه. وحنا كي نهضروا حنا نهضروا ما نهضرش في الباطل وما نهضرش في الفيد. كاين حساب اللي حنا قلنا لكم جو للخارج تلقاونا، جيتوا للخارج باذن الله من سبتمبر تلقاونا. كي نقول لك تولوا تهربوا وتحلوا تدعوا في ربي يقول لك هبطونا غير للجزائر. انا ما نضربك ما نحوس عليك، نضربك غير بالقانون. انا نمشي معاك غير بالقانون باذن الله. ابارتير دو سبتمبر نحكيو جميع واحد عنده دور في اوروبا. باي باي. واحد سمعت واحد كتب لي قال لي الصباح كتب لي قال لي de façon النزار il a raté l'occasion de mourir dans son pays et de se faire enterrer là-bas. انا ما فهمتش انا محسوب زعما كي يموت في الجزائر ويندفن في الجزائر واش راح يصرى واش راح يصرى له؟ ما يصرى له والو. عماري سي جوست لا تير كي سورا سوي. واش هذا ما كان أبا جهل وأبا لهب ماتوا في مكة. بالك كاع مدفونين تما تاني. كاس كيفاش باش راح يدخلوا الجنة. دونك السيد هرب. اسكو يقدروا يجيبوه الله أعلم. اون فيغا مي يا بلال خويا بلال مو قال لك على بالكم كاينه ناس بدات تمل شويه. سي نورمال تمل باسكو انت دير حاجه وتعاودها وتزيد ديرها وتعاودها تزيد ديرها وتعاودها وتزيد ديرها وتعاودها اي سانا بوتي غير ما تمتش. سي نورمال تمل تولي تقول لعبك تحدد شك في روحك تقول يا سبحان الله بالك سا غير راك فاهم. بصح هي ما كاينش حاجه تجي بالساهل وما تعتقدش باللي يعطوك حاجه هكاك فاسيلمون يعطوها لك. برنسيس جات لا برنسيس هنا ما حش يعطوها لك بالساهل. وقلت لك لو كان تنظمنا لازم نتنظموا وماشي نتنظموا في كحومات وكيما نو طوندونس بوليتيك. اللي حبيت الباديسيه النوفمبريه دير لي برنامج وقول لي كيفاش بنوا باديس وكيفاش بنوا نوفمبر. حب يرجع لنا الجزائر وارواح نحكيو ما كاش مشكل. واللي حب الزيتونه يجيب لنا حكايه الزيتون واللي حب جو سي با. فيفري كيفاش دوك نسقيو لهم صحاب فيفري؟ شكون فيفري؟ ما فهمت فيفري كيفاش نسقيو لهم فيفريونا صحاب فيفري نوفمبري باديسي فيفري باسكو جماعه فيفري يسورغانيز با هما يسميو رواحهم باسكو الحراك تاعهم هما يسميو رواحهم وهما اللي يدخلوا ويقول لك علاه خرجنا وواش من الجزائر اللي محبينها.
بور لو مومون جماعه فيفري راهم ما يهضروش. نعم ولا جماعه فيفري ما شفناهمش. تحب تهضر في اطار حزبي، وكي يقول لك حزبي نعاودها ونكررها. الشرعيه انت طبقا للدستور، الشرعيه انت الشعب اللي يعطيك الشرعيه، ماشي الدوله اللي تعطيك الشرعيه. الورقه اكات ماهيش حزب يا جماعه، الحزب هو برامج وافكار. نتفاهموا. وي جمال داكور 100%. ها يا خاوتي، انا هذا واش قولي، اختتم قولي هذا واقول السلام عليكم. تبقى خويا سفيان، خويا سفيان ماكش ما يزيد ولا جمال. لا باش برك يعني نديروا اون بروجيكسيون، كيفاش يقولوا بروجيكسيون بالعربيه، زعما نقولوا يا سيدي كيما على حسب مفهوم بعض العباد. قال لك نديروا هذا التصعيد، هذا الاسكالاد، وندخلوا اونتري كيمي اللي يقولوا عليه العصيان المدني اللي راه يتكلموا عليه بعض الناس اللي يحرضوا في اطار التحريض. يا سيدي نقولوا عصيان مدني صح. يا سيدي راكو غلقتوا كاع الابار تاع البترول، وحبستوا الكمائن اللي يجيبوا يترونسبورتيو القمح والخبز والفواكه والخضر على بالك باللي الدوله هذوما اللي راهم في الريجيم هو نورمال، هو تولي جور نهار كامل طياره تروح تجيب الكرواسون من باريس، طياره تولي تجيب الدلاع والبطيخ والفواكه، والشعب يقعد يحرم مسكين، يقعد واش يدير في العصيان المدني، ما راح يخدم. مي ديجا حنا الخدمه ابوبري كاين شويه خدمه، دونك جو بونس با كي يوغا ان غون امباكت لو كان الناس ما تروحش تخدم، لان الناس ماشي ما تخدم، ما تحبش بزاف تخدم. دونك سكي في كو ça va arranger beaucoup plus le régime que le peuple. تزيد تفرغ غير في الشعب مسكين. هذا ما كان تاع وي ديروا دي غريف جينيرال، وي سي غريف جينيرال يا خويا، ولكن واحد اللي ما يحبش يدير لا غريف من حقه يقول لك انا ما نديرش. هذه هي سي كوم سا. دونك ميم هذا راهم يقولوا عليه هذا التصاعد وكذا ومنا جو دير فو كروي سا فا ديرونجي لو ريجيم اون بلاص. قالوا حاجات من قبل، قالوا حتنوض، قالوا كذا، قال لك مور الساعه جويه راح تصرا كذا وراح ما يحصل والو. اهم حاجه خاوتي السلميه، قلنا الاورغانيزاسيون. هذا دوك ليطاب دركا اللي لازمه الان، لازم نحافظوا على السلميه. المرحله اللي جايه لازم نحافظوا على السلميه والاورغانيزاسيون. حاجه اخرى لغوا، حاجه اخرى هضره برك، مجرد هضره، والهضره باطل. On nous a, شوف comme je l'ai déjà écrit, on nous a toujours forcé à nous taire. Aujourd'hui qu'on a le droit de parler, on a appris à ne pas écouter. هذا مكان. نعاود نرجع ثاني على التمثيليه، يفو فريمون ترافاي سور سا. وي نو سي سا، سي هذه المرحله درك. هذه هي. ومن بعد تقول لي تصعيد وكيفاش نصعدوا وكيفاش كذا، ومن بعد عندنا الاليات. عندك الاليات باه تصعد. كاين الناس اللي تنظم، كاين الناس تنظم، كاين الناس اللي تنظم، يفو كون سورغانيز، وكاين الناس عندها مصالح. قلناها يفو كون سورغانيز. هاي الناس كاين مصالح، كاين سيرفيس مينيموم، شكون اللي يحافظنا عليه، شكون ما يحافظش عليه. كي نروحوا هكاك برك في الانارشي كيفاش خاوتي نقتلوا بعضنا بعض، وتما هذه هي الحكايه. تروح تما رايحين نقتلوا بعضنا بعض. يولي كونتر يلغي بالغاء، كل واحد يقول لك انا عندي الحق. وهذا هو التصاعد الحقيقي، ليسكالاد دون لا فيولونس. او ديجا احنا في لي ريزو سوسيو راك تهضر يعني تيساي دو دوني دي زيدي، والناس هذاك تلوم ما يسبوك، تسمى لو كان قدامه لا ضربك. ما يضربني. لا ايماج صوره. قدامه يخافني. سيتي ايماج ما فهمت. قدامه يخافني. نو ماشي الجزائري على بالي. ما فهمني. انا شحال من واحد انا خاف منه. ماشي شحال من واحد منه. شحال من واحد انا قالوا لي نتلاقاو بك تشوفوا راني فري بيبليك، كل حد روح. ماشي شوفني. لا ماشي خافني. يسال لي حاجه يجي على فري بيبليك كل ديمونش. جمال ماشي حبك يشوفني 93 يشوفني هاك. هو تسمى كيشوفك بديت من الشعب. واش هو الحال يقول لي في كان طون في كان طون هو. لا ما كان مش حيدير لي. نو سي اون ايماج، سيتادير كو انا برك قلت لكم سي اون. فهمتك. انا قلت لك بقى باسكو حنا هذوك جماعه اللي تسميتهم جماعه فيفري، سي تري بيان دو جماعه فيفري، هما اللي ما هضروش خلاو نوفمبر وديسمبر سا سي دو بوبوليزم، سي دو بوبوليزم، المنجل وكذا، سي دو بوبوليزم. بصح الخدمه كي تحكي نتايا على الخدمه وتبدا تقول لهم يا ودي شوف اخدم،
اخدم هاك يا جدك هايليك، هذه هايليك كيفاش تطورها، كيفاش تطور بلادك. هاي يفوت تبدا تخدم من تحت، اون فا سو ستركتوري ويلا نتفقوا على برنامج تكلوا على الله. هل فاهم تما Les Algériens, ils aiment le travail quand c'est les autres qui font. طبقوا لنا 7 و8 وما يمنش بها، طبقوا لنا 7 و8 ويرمز بالمنطقه. معليش نتبدلوا ونتغيروا توعي حتى ان شاء الله. هيا خاوتي السلام عليكم، نقول لكم بقاو على خير. السلام عليكم، بونجور بونسوار حيثما كنتم، مي بيان انتوندو. هيا صحيتكم.